ابتدأ بالصلاة. النبي صلى الله عليه وسلم لما انتهى من الطواف شرب زمزم. إذن هي سنة، وأغلب الناس قد يجهل هذه السنة، وهي سنة أنه بعد أن يطوف بالبيت ويصلي ركعتين خلف مقام إبراهيم تيسر له ذلك، وإلا في أي مكان من المسجد الحرام كان مزدحما، ثم بعد ذلك يتجه إلى زمزم ويشرب الحمد لله. أما ما يحتاج تذهب إلى البيت وتأتي بالدلو وتسحب الماء، الحمد لله الآن متيسر، ترى في كل مكان بفضل الله عز وجل. وتطبق هذه السنة، وتدري أنك تطبق سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وهو أنه بعد الطواف والصلاة ركعتين تتجه إلى زمزم بالتيسر. إذا يتيسر ذلك فلا بأس ولا تكليف، ولكن إحياء من هذه السنة واحتساب أجرها عظيم عند الله عز وجل. ومنها يعلم الناس سنة النبي صلى الله عليه وسلم. قال جواز الشرب قائما للحاجة كما في أماكن الزحام. النبي صلى الله عليه وسلم قلنا أنه شرب واقفا متى؟ الحج، لما حج النبي صلى الله عليه وسلم حجة الوداع ناوله السقاء بن عباس رضي الله عنهما بعد أن طاف بالبيت، فشرب النبي صلى الله عليه وسلم واقفا. إذن لها سبب، شرب القائم له سبب، والأصح أنه يشرب جالسا. الأصح أنه إن استطاع الجلوس أن يشرب جالسا، ولكن لا تثريب على من يشرب واقفا أحيانا وليس دائما، لأنه بدوام الشرب قائما قد يؤثر عليه مستقبلا، لأن الماء ثقيل وقد يسبب تقرحات للمستقبل. كلما كبر الإنسان قد يسبب تقرحات ويؤثر عليه في معدته. الفائدة الأخيرة: على العالم إذا رأى الناس اجتنبوا شيئا وهو يعلم جوازه أن يوضح لهم وجه الصواب كما مر معنا، لأن الصحيح والصواب هو الشرب جالسا، الصواب هو أن يشرب جالسا. ولكن إذا كان أحيانا بمكان مزدحم أو مستعجل أو لا يستطيع أن يجلس في أي أمر